سافر برنامج ألعاب تكنولوجية إلى مودينا في إيطاليا. إنها عاصمة السيارات في العالم، وهي اكتسبت شهرتها من السيارات الرياضية الفيراري، لامبورغيني ومازيراتي. من عائلة تنتج أفخر أنواع جبنة البارميزان، قابلنا مخترع مشروع الإكزوست ماتيو بانيني. إكزوست هو نظام صوت مستوحى من السيارات الرياضية ومن عوادم الطائرات المتعددة. لمن هم غير مطلعين على مصطلحات المحركات، فإن هذا المكون الحيوي هو النقطة المركزية حيث تتجمع غازات المحرك مع كل أسطوانة، وبعد ذلك يجري تفريغها في أنبوب في مؤخرة المركبة. لقد بدأنا العمل قبل سنتين في مدينة مودينا، وقد بدأ هذا عندما استلمت عادماً لسيارة من سيارات الفورمولا 1 كهدية. بدأت أفكر عن أفضل طريقة لعرض هذه الجائزة. إن العقل المبتكر والمبدع يوصل إلى الاختراع. لقد ورث بانيني حب والده للسيارات القوية ولروح الاختراع التي كانت لديه، ولكن أن تأخذ الأنابيب المتفرعة من العادم وتوجد نظام صوت حديثا يناسب أيامنا هذه، فهذا أمر يدل على مهارة الصانع. هذه الأنابيب المتفرعة والمصنوعة من ستانلس ستيل تؤخذ من سيارات قديمة، بحيث يعاد تجديدها وطليها بالكروم وألياف الفحم والجلد الجيد بأيدي حرفيين محليين. إنه توازن جيد بين نوعية الصوت وفكرة التصميم. نظام الصوت يتضمن مكبرات صوت قوية مع سواقات مخروطية ومضخم صوت للترددات المنخفضة بقوة 420 واطا من خلال صف من المكبرات ينافس صوت سيارة إيطالية فائقة الروعة. إن نظام الصوت الأصلي يعمل بطريقة حدسية، بحيث ينخفض صوت الموسيقى عندما تصلك مكالمة. نظام إكزوست لديه تطبيق خاص يسمح للمستخدم بإنشاء قائمة تشغيل متناسقة مع الرسوم لتكون مطابقة للطلب، وستستمتع بهدير المحركات إذا أردت. يجري تثبيت الأجزاء المكونة على قاعدة مقترحة إلى علبة الأذرع والعنصر الحيوي في محرك الاحتراق الداخلي والاستخدام المبتكر للمواد. تشمل القاعدة كتلة واحدة من الألومنيوم مصنعة باليد، بما في ذلك التحكم في النظام. هذا يعني أنه في كل مرة نبدأ من كتلة كبيرة من الألومنيوم، فإننا نحتاج ل15 ساعة بأدوات ذات محور خماسي. إنه دخول كبير إلى عالم الموسيقى، وهو عمل يحمل تقنية عالية وفناً وتكنولوجيا مبتكرة. انظر إلى هذا، لقد استلمنا هذا الجزء فقط، أجزاء ميكانيكية لا تصدق، وإذا فتحتها ونظرت داخلها ستكون رائعة كما هي من الخارج. إن تكلفة الاستماع إلى صوت من قطعة كهذه تبلغ حوالي $8,500. جميع القنوات داخلها تشبه آلة صغيرة. إنها كسيارة صغيرة لأننا نستعمل الكثير من التكنولوجيا التي تأتي من الأشياء الميكانيكية. نذكر على سبيل المثال الصوت المثبت عن طريق اتجاهات صغيرة، ولدينا أيضاً عمود صغير ليذهب على صوت آخر منفصل وهو ناعم جداً. هذا العمل الفني أو نظام الصوت إكزوست هو تغيير في طريقة الاستماع.